حصل ذلك في الكويت 2002. البطولة اللي كما قلنا منتخب البحرين في تلك البطولة صعد إلى المباراة النهائية. انتهت المباراة بالتعادل السلبي. كانت في البطولة اللي كانت في الأردن، عفوا ليس في 2002 ولكن في الأردن 88. في الأردن 88 تعادل المنتخبان بدون أهداف. تعود الكرة مرة أخرى. عبادة يرسل كرة طويلة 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 حلوة، استقبال، دخول العرضية، الهدف! الهدف الجزائري! روعة النهاية، روعة. سجل هدف التقدم لصالح المنتخب الجزائري. شوف يا رضوان، هذه كرة تصل على جهة اليسار وهذه انطلاقة ممتازة لفريق البحرين والتعادل! الله يا مهدي، كتب لك أن تكمل المباراة بعد أن كان قريبا من مغادرتها بسبب إصابته قبل تقريبا 5 دقائق. هذه هي الله المرور يا العرضية مثالية من عامل اللاعب رقم 7 علي مدن إلى مهدي عبد الجبار اللي سجل هدف التعادل أيضا يعني 3 لمسات. قال إنه ممكن ما يكملش المباراة لكنه عاد وأكملها وسجل. بالفعل روح وإصرار كبيرة من اللاعب على تجاوز آلام الإصابة والعودة إلى المباراة وتعديل النتيجة. كرة طويلة مؤثرة رأسية. المباراة ممكن تكون فيها أهداف أخرى لأن صار في لعب هجومي أكثر من بداية المباراة. هذه كرة شوف الطويلة، شوف الكرات الطويلة، كرة عرضية من اليمين فيها خطورة. الكرات الطويلة بالمقاس من لاعبي المنتخب الجزائري، من المدافع عبادة أو من المدافع بدران عبد القادر. كرة امتدت. المباراة كما قلت ممكن فيها أهداف. طويلة العرضية حلوة. لا مباراة مجنونة. مباراة انفتحت الشهية يا بول بينا عادل بول بينا يا سلام اللاعب اللي على اليمين. شوف الاسيست ما احلاك. وكرة خطأ أخطاء دفاعية كثيرة وسقوط داخل منطقة الجزاء. والحكم ماذا يقول؟ هل يرفع الفارق ونحن على وشك نهاية الشوط الأول؟ ياسين